يلا لحظة لحظة. مرحبا. اهلا، اهلا وسهلا. المريض وين اذا بتريد؟ اهلا الحكيم، تفضل يا هو جوا. يلا زهلت. تفضل. هيك نكشف عليه. كله طبيعي، كله طبيعي، كله طبيعي، ما تعتل هم، ما تعتل هم. اكيد اكيد يا دكتور. ايه اكيد، شو عم تحكي انت؟ شو؟ ابو فشخه؟ ابو فشخه؟ ايه ابو فشخه؟ دكتور؟ عامل حالك دكتور يا كذاب؟ ما كله عامل حاله دكتور بهالايام، شو وقفت علي؟ لك شو عم تحكي انت؟ اوه شو اعطيني 50,000 تحصيل هون. وبدك فيلم. اعطيني 50,000 هون. الله فيلم هون ابو فشخه. عم تحكي انت؟